نتابع في سلسلة تدبير الأمراض العامة، نتابع في تدبير مرضى الدرق. نحكي اليوم عن التهابات الغدد الدرقية، نحكي عن قصور نشاط الدرق، ناخذ لمحة ونحكي عن أهم الاعتبارات السنية والإسعافية لهؤلاء المرضى في عيادة الأسنان. خلونا نبدأ. في البداية أود الإشارة إلى أن معظم ما يأتي في هذه المحاضرة وكل محاضرات سلسلة Medically Compromised Patient Dental Clinic هي الحقيقة مستقاة من كتابي تدبير الأمراض العامة في عيادة الأسنان. بدي أيضا أكد الحاجة إلى دعم باللايك، بالمشاركة، بالاشتراك والتعليق للمساهمة في انتشار المحاضرة والوصول لأكبر عدد من الزملاء. محاضرة اليوم إن شاء الله حنحكي عن الهايبرثايروديزم. خلونا في البداية نتعرف على الأسباب وراء حصول هي الاضطراب. أول شيء الحقيقة ممكن يكون القصور إما بسبب برايمري أولي، وهو نحن عم نحكي عن ضمور الغدة الدرقية أو ما يدعى بالثايرويد فيلير، وقد يكون ضمور ثانوي على علاقة مع الغدة النخامية وإفراز TSH، وقد يكون ثالثي أو تيرشري، هون هو أقل احتمالا بيكون له علاقة بالهايبوثالاميك ديفيشنسي أوف TRH، وهو بشكل 1% تقريبا من الأسباب. في بعض الأحيان قد يكون هناك مقاومة للهرمون الدرقي بمعزل عن أي مشكلة على مستوى الغدد. والحقيقة أنه إصابة النساء هي تقريبا 10 أضعاف إصابات الرجال وربما أكثر. بطبيعة الحال القصور قد يكون مخلقي وقد يكون مكتسب، والشكل المكتسب بيكون له علاقة بحدوث فشل درقي أو نخامي. ممكن أيضا أن الإجراءات الجراحية وبعض الأدوية المضادة للدرق وأيضا المعالجات الشعاعية اللي بنعالج من خلالها فرط نشاط الدرق قد تؤدي إلى حالات قصور الدرق. لو بدنا نحكي عن الفيزيولوجيا المرضية للمرض، الحقيقة أنه تراكم الجلايكوزامين جليكانز بشكل أساسي الهيالورونيك أسيد في النسج المعوية. هو هذا التراكم ليس بسبب تحلل متزايد، وإنما بسبب قصور أو ضعف التحلل أو التحطيم للمنتجات الجلايكوزامين جليكانز. وأيضا هذا بيؤدي مع الوقت لزيادة في نفوذية الأوعية الدموية والشعيرات الدموية للألبومين، وهذا بيؤدي لحدوث وذمة، ومن هون حدوث الاختلاط الخطير اللي هو الوذمة المخاطية. حنحكي عن هذا الأمر بشكل أكبر. تشخيص نحن في الأول خلينا نقول أنه كأعراض حنشوف أهم الأعراض بالنسبة للقصور هو ما يدعى بالكريتينيزم أو القصاع الولادي، واللي بيظهر بالدوارفيزم أو القزامة وزيادة الوزن، الأنف المسطح العريض والعينين المتباعدتين، الشفاه الغليظة واللسان الضخم البارز. على مستوى الأسنان حنشوف أنه هؤلاء المرضى على عكس فرط نشاط بيكون عندهم تأخر في بزوغ الأسنان، ومنشوف سوء إطباق بيعرفوه بشكل خاص أطباء التقويم. وممكن الحقيقة نشوف تأخر عقلي، ممكن نشوف إنيميا، ممكن نشوف كونستيبيشن أو إمساك، ممكن حتى أنه نشوف هؤلاء المرضى على عكس مرضى فرط النشاط بيكون عندهم حساسية متزايدة للبرودة وعدم تحملها. ممكن المرضى هدول يعانوا من بحة صوت مميزة، ممكن يكون عندهم أرثرايتس، ممكن يكون في عندهم ديسبنيا، ممكن يكون عندهم براديكارديا، ممكن يكون عندهم وذمة المخاطية للضنبوب، واللي هي ممكن تؤدي للكوما، حالة خطيرة جدا. من أهم طبعا مظاهرها حدوث بطء في اضطرابات القلب وانخفاض شديد في ضغط الدم. هون أهمية نحن بالنسبة للتشخيص بالنسبة للطبيب المختص طبعا هو فحص الغدة الدرقية وملاحظة أي عرض من هي الأعراض. أيضا الاختبارات الدموية إلى دور. حنشوف أنه الاختبارات تشمل ال TSH، ال TPG وال T4 وال T3 اللي بتكون منخفضة بسبب القصور. وأيضا بنلاحظ أنه على مستوى ال TPG أيضا هناك انخفاض، مش شرط طبعا لكن ممكن يترافق معه، وأيضا ارتفاع في ال TSH. ممكن أيضا الإيميجين تيست كالثيرو سكان، كالراديو أكتيف أيودين أبتيك تيست، وأخيرا الأولتراساوند سكان. وهون مهم جدا نحن نعرف أنه مرضى قصور الدرق الآثار السريرية اللي بتنتج عن هذا القصور تختلف في حسب العمر ووقت حدوث الإصابة. حنشوف أنه عند الكبار القصور بيؤدي لما يدعى بالوذمة المخاطية، وعند الأطفال يؤدي لما يدعى بالكريتينيزم أو القزامة. بالنسبة المعالجة بشكل أساسي تعتمد على الليفوثايروكسين الصوديوم T4 والليوثيروكسين الصوديوم T3. بدنا ننتبه أنه المرضى اللي بتناولوا هاي الأدوية كمعالجة لقصور الدرق
قد يكون عندهم مخاطر حدوث نزيف متزايد، خصوصا إذا كانوا بيتناولوا الوارفرين. أيضا هؤلاء المرضى معرضين بشدة لحدوث سكري، بالتالي نفحص هذا الأمر قبل أي إجراء من خلال عملنا كأطباء أسنان. بالنسبة أيضا للمرضى قصور الدرق لازم ننتبه أنه عندهم حساسية تجاه الباربيتورات بشكل خاص ومعظم المركنات، لذلك يفضل أنه ما نستخدمها للإجراءات الجراحية. وجود انفكشن، وجود تروما، وجود انزايتي، كلها عوامل طورة ريسك فاكتورز لحدوث كوما بالماكزوإديما أو الوذم المخاطية، خصوصا مع المرضى غير معالجين. بشكل خاص هذه الحالة تصبح أكثر إمكانية للحدوث في فصول الباردة، فصل الشتاء، والحقيقة هي حالة خطيرة تتطلب التدبير مباشرة بإعطاء ليفوثايروكسين وريديا، وأيضا نعطي ستيرويدات. نحاول ندفي المريض قدر الإمكان، نغطيه، وإعطاء طبعا الدريبس عن طريق الاي في كانيولا لمعاوضة نقص الجلوكوز. بالنسبة لمرضى التهابات الغدد الدرقية حنشوف أنه هي تنقسم إلى قسمين كبيرين بشكل خاص. طبعا هناك الكثير من الالتهابات، إما أن تكون غير مؤلمة، وهنا نحن بنحكي عن التهاب الغدة الدرقية لهاشيموتو، التهاب الغدة الدرقية المؤلم، التهاب الغدة الدرقية اللمفاوي غير المؤلم وتحت الحاد. ممكن نحكي عن التهاب الغدة الدرقية مسبب بالأدوية والبوستبارتم ثايرويدايتس، وقد يكون من النمط المؤلم. هنا بنحكي عن الالتهاب الغدة الدرقية غير تحت الحاد، التهاب الغدة الدرقية القيحي، وأيضا التهابات الغدة الدرقية بسبب الإشعاع أو الرض، وأخيرا التهاب الغدة الدرقية لريدل واللي هو يعتبر التهاب مزمن تليفي. بالنسبة لالتهاب هاشيموتو هو أكثر سبب لحدوث قصور نشاط درقي بالولايات المتحدة بشكل خاص وبالعالم حتى، وهو الحقيقة مرض مناعة ذاتية يشيع عند الإناث 4 أضعاف تقريبا منه عند الذكور، وبيصطفي الأعمار المتوسطة، ظاهر بضخامة درقية متوسطة، تصبح الغدة الدرقية مطاطية وقد تأخذ شكل عقيدي. مع الوقت بيحدث ضمور وبيتطور الحقيقة أعراض نقص نشاط اللي بنعرفها، والمعالجة بتكون جراحية بشكل أساسي. ممكن الحقيقة نعطي معالجة أيضا تعويضية بالهرمونات. أما الالتهاب الغير المؤلم تحت الحاد هو مرض مناعي ذاتي وبيؤدي لحدوث أعراض فرط نشاط وليس قصور. وهون نحن بيكون معظم الاختبارات اللي بتشخص الالتهابات كسرعة التثبت الطبيعية، والمعالجة بتكون تقريبا تشبه معالجة فرط النشاط بالبروبانولول. لو بدنا نحكي كالتهابات مؤلمة حنحكي مثلا التهاب الغدة الريدل اللي بيتظاهر بارتشاح اللي في الغدة الدرقية، بيكون مجهول، بيحدث ضخامة متحجرة ثابتة في العنق، وقد تؤدي إلى صعوبة في التنفس، وأحيانا الشعور بالاختناق بيكون أيضا لدى الإناث بشكل أساسي. المعالجة جراحية بشكل أساسي، وقد تستطب المعالجة الهرمونية. أيضا إذا بدنا نحكي عن التهاب الغدة القيحي اللي بيحصل بسبب إنتاج جرثومي بيؤدي لألم، حمى، ضعف، بيكون سهل تمييزه وتشخيصه، بيتطلب الحقيقة أحيانا درينج عن طريق التفجير الجراحي، وبنشوف بشكل عام عن مرضى مثبطين المناعة. ننتقل للحديث عن تدبير مرضى قصور الدرق. خلينا في البداية نتفق على أنه مرضى قصور الدرق حتى غير المعالجين إذا كان عندهم أعراض بسيطة فما عندنا مخاطر الحقيقة أثناء المعالجة السنية الروتينية العادية. بدي أقول أنه بالنسبة لمرضى قصور الدرق من المحبذ أو يجب الحقيقة تجنب إعطائهم مثبطات الجملة العصبية المركزية CNS أو المركنات بشكل عام، لأنه ممكن تؤدي إلى رد فعل شديد حتى مع حالات البسيطة للقصور. لذلك يفضل عدم إعطائها أو إعطائها بجرعة منخفضة جدا. من الأمثلة عليها خلينا نقول على مستوى السيديتيفز الباربيتورات، على مستوى الناركوتيكس عن الميبريدين والكودايين ومضادات القلق كالديازيبام وغيرها. كدينتال كونسيدريشن مع هؤلاء المرضى كمان لازم نطلب CBC مع هؤلاء المرضى لتحري صورتنا بشكل عام، نشوف في حال وجود لوكوبينيا أو أي تظاهرات أخرى مستوى الدم ممكن الحقيقة بالتالي توجهنا إلى اعتبارات أخرى. أيضا مثل ما أن تجنب استخدام الأدرينالين ودائما السيطرة على الانفكشن بشكل عام. مرضى الدرق كتير في خطورة مع الانفكشن معهم، فنحاول دائما نسيطر على الانتان بشكل جدي مركز. بالنسبة للماكزوإديماتوس كوما، نوبة إغماء الوذم المخاطية طبعا اختلاط خطير. في حال الحقيقة شعر طبيب الأسنان أنه هو يواجه هذه المشكلة، طبعا فورا نحن بنتوقف عن المعالجة السنية وبنقوم طبعا نطلب المساعدة الطبية وبنقوم
الإجراءات التالية. أولا حقن 100 ل 300 ميليغرام من الهيدروكورتيزون، بنغطي المريض لنحاول رفع درجة حرارته. ممكن أحيانا في حال غياب التنفس أو النبض أنه نقوم بدورات الإنعاش القلبي الرئوي، حكيت عنها من خلال محاضرة سابقة. نزود المريض بالليفوتيروكسين خلاليا بعد وصول المساعدة الطبية، والتزويد بمحاليل سكرية مثل ما قلنا عند الحاجة. بالنسبة للجرعات ممكن الحقيقة أنه نحن نتعرف عليها بشكل أساسي هي لمتابعة المريض، ممكن تكون من خلال المساعدة الطبية. مهم جدا أنه نحن دائما نتعرف على مرضى قصور الدرق، لأنه مثل ما حكينا حتى مع مرضى فرط النشاط هم مؤهبين لحدوث اختلاطات قلبية، فلا مانع أنه نحن دائما نستشير طبيب القلبية في حال بدنا نعمل إجراءات جراحية واسعة. أيضا بدنا نشوف موضوع السكر عند المريض، لا بأس أنه نطلب فحص لسكر الدم، أنه أيضا ممكن خصوصا إذا نعمل جراحة سنية لأنه وارد أنه يكون uncontrolled. مهم هون نحن نحكي عن الكشف المبكر لمرضى قصور الدرق من خلال الأعراض والعلامات مثل تأخر بزوغ الأسنان، مثل اللسان العرطل، وتأخر النمو العظمي، وأيضا المال أوكلوجن اللي ممكن نشوفه عند الأطفال. بشكل عام في حال مرضى قصور الدرق كانوا معالجين وتحت السيطرة فما عندنا أي مشاكل، ما في أي اعتبارات خاصة. في حال راجعنا مرضى عندهم القصاع مثل ما قلنا أو كريتينيزم، فبنشوف أنه هؤلاء المرضى أطفال بيكون عندهم شفاه غليظة، تأخر في بزوغ الأسنان وسوء في الإطباق. أما مرضى قصور الدرق البالغين فحنشوف أنه عندهم لسان عرطل وممكن نشوف توذم لثوي معمم. ممكن كأورنسيتيشن نشوف أنه هؤلاء المرضى عندهم نقص تصنع مينائي في سواء الإطباق اللبني أو الدائم، الأسنان اللبنية أو الدائمة. وأيضا نشوف عندهم anterior open bite، ممكن نشوف مثل ما قلنا لسان عرطل، ممكن نشوف ميكروغناثيا، ممكن نشوف شفاه غليظة، ممكن نشوف مرضى عندهم صعوبة في البلع، ونشوف هؤلاء المرضى أيضا عندهم تنفس فموي لأنه بتكون الغدد الدرقية متضخمة فبتقلل قدرتنا على التنفس بشكل طبيعي عن طريق الأنف. وبنشوف مثل ما قلنا أيضا تأخر في بزوغ الأسنان. بشكل عام بدي أقول إنه نحن لو راجعنا مريض عنده ضخامة درقية وهذا الشيء بنقدر نشوفه، لازم توجهنا نحن كأطباء أسنان إلى احتمال إنه نكون نحن أمام مريض درقي. نسأل المريض إذا كان عنده تشخيص أو عنده لابوراتوري تيست، وأحيانا توجيهه لاختصاص الغدد الصمب قبل إنه نجري المعالجات السنية، وخصوصا المعالجات الأكثر اتساع. بهذا الشكل تنتهي محاضرة اليوم. أتمنى أن المحاضرة كانت مفيدة. نلتقي إن شاء الله في متابعة لهذه السلسلة، نحكي أو نبدأ مع تدبير الأمراض العصبية في عيادة الأسنان، تدبير مرضى الصرع في المحاضرة القادمة. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.